عاشت ايدكم على هذا الطعم. زين، سؤال، احنا اكثر شبابنا وعوائلنا يدورون رخيص، مو ذولا علاوي؟ معروفه، رخيصه، معروفة بالكرخ. وقفنا طبعا اليوم ببغداد يم البيروتي، صف البيروتي، مطعم كناري. هذا الثاني طبعا شبابنا فول number 1، 1 على 1. علاوي، اشرح لنا ايش عندكم اكلات؟ الاكلات عندنا المشاوي، مسحب دجاج، اجنحة دجاج، تكه دجاج. بس على كيفك ويا، على كيفك ويا، ايه. مشاوي عالميه، 1 على 1. نطب نشوف نقدر. عندكم البرجر، هذا برجر لحم؟ لحم عراقي. عراقي خالص؟ خالص. بوي، بعد ايش عندكم غيره؟ عندنا زنجر. زنجر وبرجر ومسحب دجاج، وبعد يعني شنو؟ دجاج. سكالوب دجاج، حلو. وبعد شنو؟ شاورما دجاج. ما شاء الله شبابنا، طبعا اكلات سريعة وجناح خاص للعوائل، مو صحيح؟ جناح خاص هناك للعوائل. يلا امشي، خلينا نذوق الطعم ونقول لكم اياه شنو هو. شباب، طبينا جوا، خلينا نشوف هذا المسحب دجاج، مو صح؟ ايه. شباب، number 1 طبعا. مشتغل عرايش لحم، برجر لحم عراقي خالص 100%. عرايش لحم. حلو. وعندنا بيتزا ولحوم. شلون اسعارهن؟ بيتزا ب 8، حطوا ب 10، 12. حلو، جميل. وهذا الجناح هسه، هاي الصفحة بس عوائل، مو؟ حوالي هذا على الشط. الشط عمي، number 1. شباب. كناري. قدام المطعم. اثنين بصف البيروتي، تمام شباب؟ فول number 1، 1 على 1.